الغريبة من نواعم العيد السهلة البسيطة، مقاديرها بتبقى بسيطة بس عايزة شوية تكات كده عشان تطلع مظبوطة معاكي. النهاردة هنعملها بطعمين مختلفين، الاتنين اجمل من بعض، وكمان هنشكلها بطريقتين هتخليكي تشكليها في ثواني. شايفين جمالها؟ بجد تحفة وتسويتها مظبوطة جدا. تعالوا شوفوا المقادير معايا هنعملها ازاي. اول حاجة معايا نص كيلو سمنة، دي سمنة بلدي على سمنة نباتي. لازم تكون سمنة اللي هي البيضة مش الصفرة، الغريبة ما تعملش بالسمنة الصفرة ولا تتعمل بالزبدة، وتكون ساقعة مش سايحة، تكون ساقعة ومش متجمدة. هنزل عليها بربع كيلو سكر بودر ويكون منخول لحد ما اوصل للقوام ده. هنا عندي بقى بياض بيضة عليه نقطتين فانيليا، دي بتخلي الغريبة تبقى تقدري ان تمسكيها ما تبقاش مفتفتة معاكي. وهضربها كويس. هنزل بقى بالدقيق، هنا عندي كيلو دقيق بس مش هنزل بيه كله، عليه ذرة ملح. هنزل بيه شوية بشوية لحد ما القوام معايا يتظبط بالشكل ده. هي اخدت معايا كيلو الا ربع، ممكن دي تاني ممكن ياخد الكيلو كله على حسب الدقيق. ولسه بقى العجينة لسه طرية، هقسمها 2 عشان اعمل بقى الطعم التاني، ما تكونش لسه القوام بتاعها يكون اخر قوام، لا لسه وهي طرية. هنزل بقى بمعلقة البن اللي هو بتاع القهوة، ده بن سادة فاتح اللي هو بتاع القهوة. هقلبها بس معلقة صغيرة، معلقة شاي، هقلبها كويس لحد ما تبقى بالقوام ده. وهحط لها برده دقيق لحد ما توصل للقوام اللي انا عايزاه ده، تبقى طرية بس مش ملزقة وما تشققش معايا. هجيب بقى اول تشكيل معايا، هشكل اللي هي بالقهوة بكده معلقة اللي هي معلقة المعيار، احط لها كيس وهفردها كده في المعلقة وهقلبها بالكيس. هتبقى سهلة جدا، دي ممكن تعمليها في ثواني، طريقة سهلة وبسيطة بالشكل ده زي ما احنا شايفين. هتعملي كمية في ثواني. بعد كده عندي بقى مكسرات، اقدر احط لها بقى على وشها مكسرات، ممكن لولي، ممكن كريز، اي حاجة عندك حطيها، ممكن تسيبيها سادة عادي. نيجي بقى للبيضة، تشكيل البيضة. هجيب بقى قطعة عجينة صغيرة على قد الغريبة بايديا كده، هنعمها بايديا وهجيبها بين الكفين ايديا كده ادورها تبقى بالشكل ده. دي هتبقى شكل والتانية شكل تاني خالص. هدخلها بقى في فرن 160 او 180 على حسب الفرن عندك. تاخد لون من تحت، لو عايزه تقيدلها الشوايه حاجه بسيطه خالص، او ممكن ما تقيدلهاش الشوايه، وتطلع في ثواني، ما بتاخدش وقت في الفرن عشان ما تنشفش معاكي، وهتطلع معاكي بالشكل ده. طعمها جميل ولذيذ ومقاديرها مظبوطه جدا. شايفين الجمال؟ وجربوا اللي هي بالبني دي هتعجبكم جدا، طريقه بسيطه ولذيذه.